ተናስዑድ ዓረቢ ለልዒለ ያ ዘለኹም ኩልኻቱም ኣብ ዕለታዊ ንሮኹም ተዘይትርስዕዎ ልብል ዓብይ መልእኽቲ ሓደራነት ዘለዎ መልእኽቲ ከተሓላልፍ ተናስዑድ ዓረቢ ለልዒለ ሰባት ምሸት ጀሚሮም መስተክሻዕ ወጋሕቲ በለይቲ ስሙካ ወጋሕቲ በለይቲ ኢሎም ብዘይ ግብኦ ወጋሕታ ብዘይ ምንም ዓይነት መግለጽ ብዘይውሉ ለዓውድሉ ሞደሓር ከዓ ናይ ባዕሎም መዓልቲ እውን ከይገብሩ ደሞ ናይ ድንግል ማርያም በዓል መሪጾም ዝመስሉ ልገብር ተለኻ በዓል ትገብር ተለኻ ድግስ ትገብር ተኾይንኻ ሰው ትገብር በዓለው ምሳሃ ሃፍታማት ወይ ምሳ ሃፍታማት ወይ ብለ ስክር ወይ ዓመጽ ዘለዎ ወይ खाሊእ ዘይኾነሲ በዓልኻ ትገብር ተለኻሲ ነዳያን ፀውዕ አንቲ ውእቱ ሰዋስው ዘርየ እቆብ እምድር ዘይበስስ ከሰማይ ወመላእክት እግዚአብሔር የዐርጉ ወይወርዱ ውስቴታ ሰአሊለነ ቅድስ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ ዝተኸበርኩም አቦታትና ቃነ ጳጳሳት መምህራን ቀሳውስት ዲያቆናት ምእመናን ህዝበ ክርስቲያን ኣብ ርሑቅን ኣብ ቀረባን ትርከቡ ብምልእኹም እግዚአብሔር አምላኽና እንኳዕ ብሰላም ንበዓለ ልደተ ድንግል ማርያም ጉንበት ሓደ بسلام بهوت بطعنا أبصحكم أبصحنا إننا خنول نفتو بعال كنول تلنا بخلتنا قري خفل بعال مالت منفساوي بعال سقاوي بعال إذا خزلنا خورة زلنا نايدنقل مريم استولدت له إلنا نخورة بعال منفساوي بعالي بمزمور بأملكو እግዚአብሔር በመስጋና ቅድስተ ቅዱሳን ሰአሊተ ምህረት መቁረሪተ መዓት ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላኽያ ኢልኻ መመስካር ወይታና አምላኽና መድኃኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ካብኣ ከም ዝተወለደ ዓለም ከም ዘድሐነ ናታ ስጋ ለቢሱ ሰብ ኮይኑ ዓለም ምስ ባዕሉን ምስ ኣቦኡን ከም ዘተዓረቐ ዝመስከረሉ በዓል እዩ። ስለዚ መንፈሳዊ በዓል ትበሃል ተሎ بمنفساوي تجميرو بمنفساوي زودا مالتنا ايو منفساوي بعال مالت እግዚአብሔር ዝኸብረሉ ስሙ ዝምስገነሉ ምእመናን ናብ እግዚአብሔር ቤት ኸይዶም ሙሉእ በረከት ሒዞም ዝምለስሉ በዓል እዩ። ናይ ስጋ በዓል ትንብል ተለና ግን ስጋዊ በዓል ትንብል ተለና ብስጋ ተጀሚሩ እሱ ናይ ባዕሉ ብናይ ስጋ ነገር ዝውዳእ ማለት እዩ። ዓለማውያን ዝበሃሉ በዓላት ኣለዉ ዓለም ዝፈልጦም ዓለም ዘኽብሮም ኣብኡ ብዛዕባ ናይ ሰባት ታሪክ ጀሚሩ ብናይ ሰባት ታሪክ ዝጥቀስ እዩ። ቤተ ክርስቲያን ግን ናይ እግዚአብሔር ናይ ታዕብይ ጎይታ ታሪክ ማለት ሓይሉ ትገልጽ ናይ ቅዱሳን ታሪክ እውን ትምስክር። ስለዚ ካፍቶም ቅዱሳን ቅድስቲ ካፍቶም ንጹሃን ንጽህቲ ዝኾነት ድንግል ማርያም ዝተወለደትሉ በዓል እውን ብመንፈሳዊ እዩ ዝኽበር። እዚ ክንብል ደለናሉ ምክንያት ሓደ ሓደ ግዜ ብመንፈሳዊ ኢልና ንጅምሮ እሞ ድሓርቱ ዓላምኡ ንቕይሮ ሰባት ብለይ ምፍላጢ ብዘይ ምፍላጢ ብምፍላጥ እኳ ክበሃል ይከኣል እዩ። ምክንያቱ ብምፍላጥ ተዝኸውን ብኣእምሮ ተዝኸውን ብእውቀት ተዝኸውን ትክኾን ዝግብኦ ነገር ይፍለጥ እዩ፣ ትዘይኾን ነገር ደሞ ይፍለጥ እዩ። ስለዚ ኣባ ኣለ ማርያም በዓልቲ ነኽብር ተለና እቶም ቅዱሳን ናይ ድንግል ማርያም ወለዲ ሃና ኢያቄም ትበሃሉ ክማፃውዑ ተለዉ ጎይታ እግዚአብሔር ኣምላኽ ውላድ ተሂብኻና ወዲ ተኾነ እውን ለኣኻ ለገልግል ጓል ተኾነት እውን ለኣኻ ተገልግል ኢሎም መፅዋዕኣትዮም መፅዋዕኣቶም እውን ሰሚሩሎም ታዝረኸብዋ ውላድ ጓል ኮይና እሳ ገና ተወሊዳ ብ3 ዓመት ኣላ ሃለወት ኣብ ቤተ መቕደስ ኣውፂሖምዋ መፅኦም ሓቀኛ መፅዋዕ ዝበሃል እዚ እዩ። እሳቶም እውን ሰሚሩሎም ብቀጥታ ብኻሊእ ዓይነት ክትክእዎ ዘይኽእል ብገንዘብ ዘይኾነስ ታልተወለደት ባዕላ ናብ ቤተ እግዚአብሔር ኣውፂሖም ተመለሱሉ። ብጣዕሚ ዘደንቕ ዘገርም መፅዋዕ ይበሃል።
أزلمو مصعلنا نقبر لنا جن سبات كعبد زخيل سبات كسكر زخيل سبات كابجز مصيوم ببي كتم أزحدر له سبات عمرهم زنقع له سبات مشت جميرهم مستكشع وقحت بليت سمك وقحت بليت لهم بزي قبوا وقحتها بزي من عينة مجلس بزيولو لعود له مود حرق عنا يعلم معلتون خي جور دمه لا يدنقل مريم بعل مريض أمز مسلو لمسكار لزموت لملء ليت محدار كاو جزا خال موسى بزوح نواي مدفع لحنت معلت بزوح نواي استوسينا حدا مندر حدا معلت مودة سينا موسك شاع سلسة معلت أربعة معلتي لمستا صمون ملء لقاص أرلو هذه أي ترد أن نمبر تمسع عزب بحال مجمع يا مسع عيلها تحسيت لها مسهويات خازي قادا أسدتكم لجزيها ون زحقس مبر زي حزن نهايمان تخون حما اسم كهو زي خيل هذا أسك حقسك كابز خيل ملكعوي مسع عزقبر هذا مسع عيلنا سمهونا يناجن مستمع عن تولت قصبو مولد الدحازونه هنا بسرون تقليلون من فساوي نجر الدحازونه هنا سبات كشع أي مرأة مستفق زجوروا مجون مبلع المستن السوق زافري فقده سبب المبلع التفتر كشع زمسل عينته سبب زي كامستس كدبر خمزي خل عينته زجبروا مخنياتات مخعاه هم تزول هو بناو على مسم كيخونون بدنجل مريم سم لا تهاله مصبع لا تهاله تنايت مصبع ترجم جن جودا أي تقامي بزي مردة بمصبع بزي بالطرح خمزي عينته كتمانا يرأيه كتمام مغلب أبزح يرأيه فلذي دكنا كاوزي تمايرهم يتم قدسان بوتاتنا التماسعوا ومسعى لجزافر لحقسي فما أيلم تماسعوا تماسعوا تقبل لهم أو قدس مصحفون تصحيفوا تزجيون الرك ناتنا زخل قلت تمنوا لنا بيرا يسوي الله الناس نايم ما نتارك لك الصحفي لهم تحسوا خندزي يولع نيرم خندزي معلتي درف نيرم توهيل ستاريك لك الدحازي مسلكم بصراحة كان سوى قدس مصحف تعالى ما يزبها النجار خ تاريخ زي بسرو تاريخ مجلس تجارديو إلنا تنجلس خلنا أي خناي بزبل منفس كرد أن أي زلوا سلازي تاريخ صبغ زخانة تاريخنا خن حز لنا أمبر تلل جزء الخان قدام ولنا جا خجلس زي خل لعدنا خجلس زي خل لبيت كريستيان خجلس زي خل تاريخ خنجلس يبلناي سلازي إزام خمسي زوالو بعلات بمنفساوي بعلو لا تجبأ لا بسجع غيرنا عدداتهم تهيمانات زي حجوس اللسات خوينا من نجاجر كنخون أي جبأنا نما زيو خالي قدنا بمات بروخان لخونهم صلات جن نستوسينا حزب كريستياننا تبزخز لجلس خو جلال ساعات راح الجلس حزبنا طعم استوارخ حزبنا طعم فريها جزاهر زلوا حزبنا بيت كريستيان تخيدون صليوا سجدوا يتمليسون ودا تفناقلت تمطم يوم زلو سبات لا تمرئو لغبو غيرو لدخاتات مصويتو ما خمت لمدون مس غربيتو مس بيتسو غبو زخنا قربيتا غبو زخنا فقري مس بكنات ليتدححزه مس سخران ليتدححزه مس مغناص ليتدححزه تتصنح صبق بحلي غربيت خينم حوات خينم لغزي تراخيوم بساعات تراخيوم بساعاتون فقرم غليصم بساعاتون غزم تمليسم زغور وزلو نغرات لحوسه يخون يزل نغر زلو صبقات نغرات يلو يون مالت يخون افتو صبقات لحوس نغرات يغبا يزبل زلو خمبر حزبنا بزح مجلس صبق خم زلو بزح فريح እግዚአብሔር ውን خم زلو تغبر تخينو كاس لو طرح لبعلو زي خونس لخالقت مصويت زعل خم زلو ايمو اقول لها لو خزون نايما نخم الترفكم دقنا تهليكم لومي خم الكو اكثر في لي قمتي اندزي لاكل تهلينا كن راخوكم مستم دامست زي خونس مستم استفناقلو تزخون كوران دقنا بحقي اقدم እግዚአብሔር خمكر خم ولا يالي رخبنا مستم تفناقلو رخبنا مستم بيتكشان ودي قم زلو ندايان رخبنا مستم ببغزو طياق لسانو لسمو صعدا خدان تخدينم غنب غزو منم زبحال مغو زيولم تختامات قلعو لحزو ولد خوينم ولاد زيولم ولاد خوينمون ولد زيولم ابب غادو زلو بطعم تጨنيقم ردا السانو مزياتهم تتعلو خمي يمسلكم كوران خمي እግዚአብሔር يحغس خمي خهليناكم وشتكم يحغس استخم اخمكروا خمي خمز حغسكم زي تغيروا تلصنح حدا انت ولا غلصخو تغيروا لا همزي تغيرتله خمي هليناكم خمز عقب خمي وشتكم خمز حغس ريخم يتفلطي جمروا وغن نسرا خاي يخل ነገር ጽبق ዝخون ስለዚህ እዚ ኮይኑ ዝውዕል በዓል ተኮይኑ
ናይ بحق بعاليو بعالون منفساوي الخا تغلص خايون صبقيو ድንግል ማርያምን በከምዚ ዓይነት ብምጽዋት እንኳንስ ማተሪያል ማለት ሃፍቲ ማለት ልብል አልስተ ተቀያሕ ጓላቶም ቤተ መቅደስ ወጽ ይሐመጽዮም ኢና ንልዘለን ስለዚህ እዚ ለአክል ሆተ ለሁ ሰባት ታልዮም ንሕና ተላሐዝና የንብረት ሃፍቲ ምግቢ አፍቶም ጥሙያት ማለት አፍቶም ተጨነቁ ማለት አፍቶም ቤተሰብ ዘይብሎም ማለት አፍቶም ካብ ገዘኦም ዝወጹ ተውዒልና የታፍትስ ከበይ ዓይነት በረከት እዩ ጎይታና አምላኽና ከም እዩ በዓል ትገብር ተለኻ ድግስ ልትገብር ተኾይንኻ ሰው ትገብር በዓለው ምሳሃ ሃፍታማት ወይ ምሳ ሃፍታማት ወይ ብለስክር ወይ ዓመጽ ዘለዎ ወይ ኻሊእ ዘይኾነሲ በዓልኻ ትገብር ተለኻሲ ነዳያን ጽውዕ ኮይሉ እዚ ሉቃስ መጽሐፍ ቅዱስ አብ ሉቃስ ወንጌል ምዕራፍ 14 ተሪኹም ከም ይዝልኩ ሰው ትገብር በዓለው ምሳሃ ኢሉ በዓል ትገብር ተለኻ ናይ በዓልኻ መግለጽ ብምሳሕ ዲኻ ትገብሮ ብድራር ዲኻ ትገብሮ ብውሕድ ዲኻ ትገብሮ ብዓብይ ዲኻ ትገብሮ ጥራሕ ብቻ ጥራሕ ግን ናይ እግዚአብሔር ስም እንድሕር ልዓለ ኮይኑ ነዳያን ይሃልዎ ጥሙያት ይመስክርሉ ምንም ዘይብሎም ሰባት ይረኸቡ ሃፍታማት ዝበሃሉ ልቃሕ ክምልስሉ እዮም ዝትብሎም ሰባት ኣይትጸውዕ ተፈተየ ተጸልዐ ንሕና በልቃሕ ለሚድና ኢና ከዚ ትብል ተለኹ ብዙሕ ሰብ ከም ዝከፍ ይርደኒ ምክንያቱ ህይወትና ኩሉ ምስ ልቃሕ ስለ ዝተደሓዘ ከደንግጸና ክእል ኢለውን ይግምት ልገሊና እንድሕር ገሌለ ይውልድ እንድሕር ወይዘር ገሌለ ለዋዳ ኢልና ከምል ገርመኒ فأنا وني ردني مول زيلنا ده مصحف قدس نطلف قال أملاخ يزناغر زلخ بعال تقبر تلخاسي هبتامات ويم لق حل ملسلها ويم بترؤية لودلها آيت تصوع من دا تصوع ندايان تصوع منم واقع خاف لها زي يخلو هي وخايم زمرق خامبر لق حد قسك ملسلها زي يخلو سوات لا أتاتهم قبر هم غير خبع على خبر تبعي لي تصحف ما نايمان بعالك نخبر تدلينا ممنان مستم لا نازم وصل سب صعدو ويكافتم كان الحش زي خنس مستم بتحت نازم سو قال علي تحت يولي غير مسكن ماشم بماتاريال قميتنا يو بتدحسته قميتنا ينبر سو قال علي تحت البهالي دوري فوق البهالي سو كله فطر حدي ابراند الودقي 3 4 فوق له يسب حدي خدان ملواسو لوط كله تخينو اتي اللوت يولي تزي خين سو بمخانم كن كلهم حدي بقدم እግዚአብሔር ግን حدي لولا እግዚአብሔር خور مسغانا يبصحيو كافتم هفتامات بالعلي لتم دخاتاتي نداياتني عينو لا الجبر زل أملاخ زي يمو سلازي تبعال بخمزي عينت خبعال ملأختي كم حلال يدلي كاو حالي في الدقنا من سينا دقنا سلام كتونا خورو تو حد من درنا نرؤي نجر لصق تزربش لقربت زربش وعوا عزب زحو هيوت قديفنا صق زول هيوت كبيتك شالنا صلينا تملسنا ታል ትግበአና ነገር ገርና አመንደርና የካይና ሰላም ዝወዝሕ ህይወት ክንዕስል በሰላም ክንነብር ናይ ሰላም ንጉስ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰላም ከዕድለና አመንደርና ሓደ ምክንያታት ተሃሊውን ለሰላም ተወሳኸ ጠንቅ ዘይሆነ ሰላም ክንረጋግዕ ብፍላይ ደግሞ खालिኡ ሎሚ ሁሉ የለየ ንብለሉ ግዜ ህዝብ ትግራይ ብስቃዩ ዘለዎ ግዜ እንኳንስ ለተረፍ ለኾን ለመስከሪ ለዕለታዊ ምግቢ ሓንቲ ባነው ለሰአነሉ ግዜ ከምዚ ዓይነት ምልክት ክረአ ተኮይን በሐቅ محፈር እዩ كل نجرنا بجزانا بوشت جزانا خينا لافتي تبلنا بسرعة تاتقبلنا نجر خنبر هنا تزيل ليل توصلنا صلاة سلازم تشوا الناس كل سنة هم لما تشوا غيرنا بيزاهم باس إلى نرئيه تلحزنا كاكو تلبز حتومي لهالو وحدات بالسقوة تعد كلهم إيه مثلهم في الليل توم هزب تقرأ صبوا عليه حسو لمن قاروني متشال لما يلزي أمير يوم كبلنا ونسلزخل تنقص بالناي بسرعة الملالسي بحقق زياهرنا النبري بتخكلنا من قد زين الملال السرعة تنفول يقبأنا يا خبير زدلي سلازي الزمديا زي تكاتاتلو وزر لهم كوران أو رح أدخل تدخلوا ووصائي أو وش تعدي قبل متشو أو زي متشو خينكم تسمعوا أيما زمال أختي كلنا تردينا يس كلنا كنجنزو كلنا ون بتخكل بتمال أخت بتجزي هرز دلي من قد كننقص عص أيو سلازي بعال مسألة مالت لبكنت مخنيات من مخنيات يقول هو تمنفساوي هو تخدعك تخورو منفساوي هو تخدعك عقبي تزبلص كتزمر كتمسجن كتصلي مس እግዚአብሔር ከተረከብ ዳት ጸዋዕ ኸምበር ሳል ሓዝኻየ ንብረት በየቦቱ ከተባክን በየቦቱ እክተባላሺ ብዙ ሕዝረ ኸውኻየ ብላአከብ ኻየ ግዜ በሓንቲ መዓልቲ ከተጥፍ ምንም ዓይነት ሃይማኖትና ምኽንያት መጸግዕ ልገብርዎ ሰባት ምኽንያት ይኾን ሓደ ሰባት እዛ ሃይማኖት ለምኽንያት ከምዚ ገይሮም ይገልጽዎ እዮም ግን ግለሰባት بسمعيتم زغور ومبر
تتوقعنا تهيمانتنا مزيل تدحازة مخنيات تأزاز من يولي مسوت صقاقعنا مخنيات خين قبر هم عينة الجور سبات تخينمون لو علم ذا هيمانة لزنقع ومبر تهيمانة عزيزوا من الصرح ولا غير خاكر يولي زي خجل تدلي تهيمانة عزيزوا مستأزاز هيمانة في الصم له يخوني تام فقد الدواء لحدرهم غيرنا من خين جنزوا حد حديناون أو قلقل سلا زلنا التهيمانة زلنا فقرت حد سلا زغنا أجانينا بزيد اللي غيرنا نجنزوا سباتون لنا جن نايقول لهم حساب بر نايو علامة حساسة بر بيت كريستياننا تقدست بيت كريستيان تمهرة تمرتجن تعانتوا زجلس خوي سبت هاللي وي مسؤوت سبت هاللي يصلي سب بسلام يملس بسلام ينقصاص مندر كل بسلام يجبر ازي يموزيا لمستواسي خلاي تانا مودعتا خبلا زدلخو ابلينا يسلسل زملالسن له سبي يمو سب كوص حزخل سقاي سلال سمعني لو قلنا نسمع للو عالمنا لعلي حمشت مئتي لخون سبات تزي تقاقية منأسي كاو جزءهم تسديدهم كحالفلنا خملنا عدنا إلهم لحسوا سبات لمي لموت تقريهم نايموت قصة رئيس بيلو للسلال سمعهم إذا قات أمزي أخذ كمل لا يدلي وش تأيون سلال زقود أني سلال سمعني السعود عرب زلو منان بونات أبسقاي رقصيو وتنا يتعدم خنيات تجاجيم كخاني خلو يوم لين فلت أخلو نجار كن مسكرين خلين لي تجاجي لك خاني خلو تجاجيم لك خاني خلو زيرو أو خلو حق له نجار جن قتلت جن ممهري خاني لا ملك مسكين زخل زلهم علم زلهم بفلاي خام أرثوذكس يعني كأوز زلهم يكاوز قد دايزي الحزن أنا اللي سمعني هوت يلي زمان أسيزيهم من ورسينهم كاوز عبد الله يوم أفتل خدوا عبد الله سقاي خينه خزلموت يصب يمله بونات للهم من قستات للهم خلو تنورو ساو خينهم بسبنتهم خمسونتهم تريتو خينهم قدس مصحف لنا قرو تعيو إذا تسأل لرأسك يتقبر دي رأسك السخاك خونو لعلاخاك خونو لي تدلسي أو العلحاو خاي تقبر أنا سوك قتل الني فتي ما خالت قتل لكن خم يقرد عدسي لني سلازي أزيل نسمع لنا ورا بتعم خبيدي مول اللخاب في الله يدوم وزمن قستي زي كحزم أجندة حيز وزن يهون بحق إجزاهر من فسق دسوش تحريرو حساوي قالوا السنبر خبيديو مكانس زخلو لأكل فترات حدا خلت سبك تقتل ون كل وعلى مقتال زبلك علىكو من السهي يخون ممهري يخون ممهر تزخوم يعني زل خالي ممهر تزهل زبون بر موتمانا موداتها كوي كمركاون كوي خلي كملسكاون كوي خلي كاستخاخلكاون كوي خلي سلازي يتقتل زبلنا إجزاهر قال سحوخا أي تقتل كم هارز قبوا أمهر زبليمو أو سعود عرب تزيت قاقي أو نبكاوي إذا اللوم منان منأسي عدي صيباتهم أو عدي زيو خين برون خمس تري ورد لهم خينو صبيو خينو صريح علي ولا خينو سقاي خينو بزح فتنات هاد الوزح عد خينو أفتل خدوا عدون نور خينو مشكلهم كي والعون أو ون خم خينو نايم ودأتها هي وتشكلنا خن من لسي لمز حسوا تنا مودأتها تصباب بس حتى لكماتو عدلهم يصبي له ولينا نسن مثلا ما زيون أتمنى قستي لا صبقك من لس تمقتال زبلك قال قديفوس بخالي من قد زمهار له نجارات كمهز خالقتون تصنون كنفتر فطرات الخنا خل زي هيمانة الوسنا يخوني صورنا بسوسونا نرأيه بحق نرأيه بهوتنا نرأيه صح نقول اللي وعلناهم أنت مسألنا تلا الخنا ساعات أمين إن خملين أبلي قد نمبر فاتنا خملين أبلي يردني لازم ساعات زي أمون بتدقاقامي قدم هزلهم أقاتي من يرأيه خزون خم يسمع زلمه زيون ممارس زي ولا ممارس إيه نايم ودعتها هيوت سلاز خنا أتمنى قستي ممارس تزحسب خالي المهار له نجار تزجبر هيوتهم قنت تلتقن مساعتهم من أسأي يوم صح نقول كاوز خفوا نجار زي وصيهم ويكاوزي تمهيرهم خالي صبق نجار تمهيرهم زمان قستك على قاتل الناس لا قاتل الناس وزي وص إحنا لو للعدل كرخو لتمن قستون خوريو كاوزا مكرازي أتوصيهم أوصينا نموت فريدنا نيرو جن محيرنا سلال محرنا جن زعدل زي وص إحنا لو للجزية خم لمتصيد تراتري جزيم أنتوا على حلاف يما سلازي بتازي تحلف هيوت كاوكن يتعوت بخالي من قد تزخون أو علم زلهم من قستات أو علم زلهم أكتيفات أو علم زلهم فلاتات سبز خنا فطر خلو لزو قد دايزي كنا خمس قبع أنا جن خم بيت كريستيان خم تقدست بيت كريستيان لحاوها مكانس قتلوا أي تصرفوا يا تبع بيت كريستيان لو قرأ الخات تصرف خاية كويس نجح نقص تفردي قبع كايلولا دخايل الخات تصرف خاية تفرد كايزولا
لمصراف لي يفقد لما نمسك كبر مكفاف لا عين ስለልኾነ مقتال ما تزخفأ እዩሞ ስለዚ ካብዚ ነፃ ዝንኾነሉ ህይወት እዞም ሰባት እዚኦም ወሓስ የድልዮም ኣለ ህዚ ሮህራሃት መንግስታት የድልዮም ኣለ ህዚ ጥዕያት ጋዜጠኛታት ለዚኦም ብጣዕሚ ለዞም ሰባት እዚኦም ድጋፍ ዝህብ የድልዩ ኣለ ህዚ ጉድለት ተሃልይዎም እውን ብኻሊእ መንገዲ ይቃፅዑና ንብል ኣለና እምበር ጉድለት ንድግፍ ኣለና እውን መሲሉ ክስምዐኩም ማ ይግባእ ሓደ ሓደ ሕዋትና ወገናትና እውን እዚ ብማለትና ልለይ ይግብል ሕማቕ ስርዓት ምድጋፍ ይኾነይ ነገር ግን ሰብ ብምቕታል ግን ተምሂሮ ይፈልጥ እሞ ካብኡ ልሐሸ ኻሊእ መንገዲ እዩ ስለዚ ደቅና خزون تخنا مكرا يخم زلهم እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ምሳኹም ኮይኑ በርትዑ ህሊናኹም ግን ቀዲምኩም ብፍርሓት ኣይትቕተሉ እግዚአብሔር ኣብ ቅጽበቱን ተኣምረሎ ኣብ ሰዓታቱን ተኣምረሎ ኣብ ሰከንዱን ተኣምረሎ ኣብ ለኾና ደቂቃታቱን ተኣምር ይቅልብስ እዩ ነገራት ይስተኻኽል እዩ ተስፋ ክሻዕ ትለለኹም ወግዜ ግን መንፈስ ቅዱስ ምሳኹም ኮይኑ በርቲዕኹም ጸኒዕኹም ከም ቦታትኹም ለንስሓ ከውቃዕኩም እግዚአብሔር ብምፍራሕ ዘይኾነስ ለውሽጥኹም ይምሳኹም ይደሎ ኃጢአትኩም ከተስታውሱ እግዚአብሔር ምሳኹም ክኸውን ይብል እዚ እየክብል ዝደሊ ካኦል እዚ ሚድያ ሰዋሱ ሚድያውን በብሰዓቱ ብልተፈላለዩ ምኽንያታት ለዚ ዓድና ጉዳይ ህዝብና በሰላም ክነብረሉ ዝኽእል ቤተክርስቲያን ወና ቤተክርስቲያን ጸሎት ና ቤተክርስቲያን አምልኮ ብዝተፈላለዩ በዚ መሐላለፉ ነገራት እዚ ሚድያናውን ብዓብይ ክብሪ ንሪኦ እሞ ካብ ዝለለዎ ጠንኪሩ ቀፂሉ ብጽቡቕ ለቤተክርስቲያንና ለዓድና ለህዝብና ልጠቅም ኮይኑ ክንቀሳቀስ አውዚ ለሃለኹ ከመስግን ይደሊ ልጎድለታ ሃለውን ክጥንክር ይግባኦ ምስግና ናመወዳእታ ይኾነይ ትልጸበቕ ነገር ጽቡቕ ይላልኻ ትልጎደለ ነገር ውን ልበለጸ ጠንኪሩ ክሰርሕ ተጠለምነት ክህልዎ እቲ ሚድያና አውዚ ውሽጥና ማሃገረ ስብከትና ቀረባ ኮይኑ ሰርሖ ዘሎ ስራሕቲ ለንቀሳቀሰ ዘሎ እንቅስቃሴታት ጽቡቓት ኢልካ ዝውሰድ እዩ ሚድያ እዚ ካልኦት ሚድያታት ዝብሉ ሚድያታትና ካልኦት ይዘለውን ብልተኻልዎ ነገር ይንቀሳቀስ ኣለዎ እሞ ሚድያውን ሓደራ ክብለ ዝኽእል ብዙ ሚድያ እዚ ብዙ ለለኽዎ ሚድያ ጥራሕ ዘይኾነስ بخالي زلهم مديا تنا سعود عربي للعليا زلهم خلخاتهم علتاوي نروخم تزيت السعوال والعبي ملختي حدران نت للو ملختي كتحلالف يفتو وسهات لجزاهير ولا ولادي تلنجل سلالة دامس خمني خبريها ولا